تفجيرات 11 سبتمبر يمكن أهم حدث حصل في القرن ال21، الحدث اللي هيخلي أمريكا بقيادة الرئيس جورج بوش الابن يعلن الحرب على الإرهاب، واللي من بعدها الدول الإسلامية هتواجه وحش محدش هيقدر يقف قصاده. عشان كده الوحيدين اللي خسروا من ورا تفجيرات 11 سبتمبر هم العرب والمسلمين. أهلا بيكم في فيديو جديد، أنا ايمن صادق، والنهارده هنتكلم عن أحداث 11 سبتمبر. بس قبل ما نبدأ يا ريت تنزل تحت تعمل لايك وشير لو الفيديو عجبك، ولو أول مرة تشوفني اتشرف باشتراكك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك شعار اول ما انزل فيديو جديد. جهز قهوتك ويلا بينا. بعد نهاية الحرب العالمية الثانية دخل العالم في صراع ما بين المعسكر الغربي بزعامة أمريكا ضد المعسكر الشرقي بقيادة الاتحاد السوفيتي. ومن الدول اللي أصبحت ساحة صراع في الحرب الباردة هي أفغانستان. في أبريل سنة 1978 حصل انقلاب في أفغانستان بقيادة فصيل خلق اللي هو فصيل سياسي بقيادة نور محمد تراقي على حكومة محمد داوود خان. والفصيل ده هو شيوعي، وده بيتعارض مع دين الدولة لأن أغلبية السكان في أفغانستان هم من الديانة الإسلامية، وده اللي دفع أمريكا ودول عربية تانية إن هي تدعم المتمردين المسلمين وتشجع شباب المسلمين إن هم يروحوا يجاهدوا في أفغانستان. وبعد التمرد ده قررت القيادة العليا في الاتحاد السوفيتي إن هي تدخل بقواتها العسكرية لأفغانستان. وخلي بالك الأمريكان كانوا شايلين من السوفيت بسبب الخسائر الفادحة اللي تكبدوها في حرب فيتنام، لأن السوفيت كانوا بيدعموا المقاومة الفيتنامية. عشان كده لمدة 10 سنين الدعم الامريكي للافغان كان مجدي جدا، بما فيها الدعم بصواريخ ستينجر المضاده للطيارات. وكان من شباب الافغان اللي راحوا عشان يجاهدوا ضد السوفيت هو شاب سعودي اسمه اسامه بن لادن، اللي اتاثر باستاذه في جامعه الملك عبد العزيز عبد الله عزام، اللي شجع الاف الشباب ان هم يروحوا يجاهدوا ضد السوفيت. وفي سنه 1988 اعلن بن لادن تاسيسه لتنظيم القاعده، وبدا في دعم الحزب المعادي للحزب الشيوعي في اليمن، بالاضافه لاستثمارات ضخمه في السودان في عهد عمر البشير. وفي سنه 1990 قرر صدام حسين غزو الاراضي الكويتيه، وده اللي اغضب المجتمع الدولي بزعامه امريكا لشنت حرب وحشيه على العراق، سواء من خلال السلاح أو من خلال الحصار الاقتصادي. حرب الخليج أدت لتدخل أمريكي في الجزيرة العربية من إنشاء القواعد العسكرية الأمريكية في الكويت والسعودية، وده اللي أغضب بن لادن لأنه كان مؤمن إن الجيوش العربية والإسلامية تقدر إنها تضرب صدام حسين من الكويت بدون مساعدة أمريكا. أمريكا كانت فاكرة إن بلد زي أفغانستان ممكن تتعامل زيها زي اي دولة قدمت لها دعم قبل كده، زي تايوان وكوريا الجنوبية. وكانوا بيقولوا ان مش معقول ان افغانستان تبقى هي الاستثناء، بس جيس وات، افغانستان كانت فعلا هي الاستثناء. وده اللي وتر العلاقة ما بين الامريكان وما بين حركة طالبان اللي مسكت الحكم بعد انسحاب السوفيت. وفي سنة 1996 اصدر بن لادن فتوى بالجهاد ضد الامريكان، وده اللي خلى تدور لمبه كده عند اداره بيل كلينتون، اللي اسسوا وحدات ولجان داخل المخابرات الامريكيه CIA وداخل مكتب الاتحاد الفيدرالي الاف بي اي، زي وحده I-49 مثلا اللي في الاف بي اي، او محطه أليك اللي في CIA، عشان يتعقبوا اعضاء القاعده اللي بينفذوا اعمال ضد المصالح الامريكيه. اسامه بن لادن كان بيهدد امريكا علنا كده، وده اللي وضحه في مقابلة ليه مع شبكة ABC الأمريكية سنة 1997. وفي 7 أغسطس سنة 1998 عدد من عناصر تنظيم القاعدة فجروا شاحنات داخل سفارتي أمريكا في نيروبي في كينيا وفي دار السلام في تنزانيا، وده اللي ادى لمقتل 224 شخص من بينهم 14 امريكي. عشان كده ومن بعدها امر الرئيس بيل كلينتون بشن غارات لمعسكرات خاصه لبن لادن في السودان وفي افغانستان. في وسط كل ده كان في عميل في مكتب الاتحاد الفيدرالي الاف بي اي اسمه جون اونيل، كان بيحذر من خطر تنظيم القاعده، وكان بيقول ان هم مش هيترددوا لحظه في ضرب الاراضي الامريكيه، على عكس اصوات تانيه اللي كانت بتقول ان اخرهم يعني هيضربوا المصالح الامريكيه خارج امريكا. وده اللي ادى للكارثه اللي هتحصل بعد كده. من الاصوات اللي كانت ضد اونيل كان اللي ماسك محطه أليك في CIA واسمه مايكل شور، اللي كان عايز من الامريكان ان هم يعملوا غزو شامل لافغانستان، على عكس اونيل اللي كان مؤمن ان هم بيحاربوا ايديولوجيا مش مجرد شخص واحد. وانصحك بقى
طلع من دماغ حته ان هم غزوا افغانستان بعد كده، احنا بنتكلم في الوقت اللي قبل 11 سبتمبر. وفي يناير سنه 2000 رصدت CIA اجتماع مهم في ماليزيا فيها كل المشتبه فيهم، بما فيهم خالد المحضار ونواف الحازمي وراجل تاني اسمه رمزي بن الشيبة اللي كان ناشط ضمن خلية هامبورغ اللي فيها محمد عطا وزياد جراح. رغم ان CIA كانت عارفة بتحركات المشتبه فيهم وانهم معاهم تأشيرة متعددة الدخول لامريكا، لكن ما اتحركوش ومبلغوش ان في ناس مشتبه فيهم موجودين داخل امريكا، وما بلغوهمش غير على اغسطس 2001. وطبعا ده كان متأخر جدا. في صباح يوم الثلاث الموافق 11 سبتمبر 2001 وفي ظل ما سكان نيويورك كانوا لسه صاحيين من النوم، كان مصور الافلام الامريكي جول نودت كان عنده تصوير فيلم وثائقي عن رجال الاطفاء، لما جالهم اخباريه عن وجود تسريب غاز في احد شوارع منهاتن. قال لهم تسمحوا لي اصوركم وانتوا شغالين؟ قالوا له عادي مفيش مشكله. وفي تمام الساعه 8:46 صباحا سمع صوت مش جديد عليه ولكنه غريب المره دي، وده كان صوت طائرة ركاب مدنية على ارتفاع منخفض جدا. لكن جولز قرر ان هو يركز مع رجال الاطفاء، لكن بعدها لقى ان رجال الاطفاء بدأوا ان هم يبصوا فوق في السماء. فالاحساس السينمائي بتاع جولز قال له ما ترفع الكاميرا كده وريهم هم بيبصوا على ايه، واذ يفاجأ ان الطيارة بتصطدم بالبرج الشمالي في مشهد صادم ومرعب. الاصطدام دمر البرج ما بين الدورين 93 و 99. في البداية كل افتكارها حادثة، حتى رئيس جورج بوش وقتها كان بيزور مدرسة ابتدائية وحد من المساعدين بتاعه وراح له همس في ودنه وقال له في طياره ضربت البرج الشمالي. صار الخضه كانت واضحه على وش بوش ولكنها خضه حادثه عاديه، يعني ما كانش يتخيل ان امريكا بتتعرض لمؤامره كبيره على حد وصفهم. ده حتى موظفين البرج الجنوبي اللي لازق في البرج الشمالي اتطلب منهم ان هم يكملوا شغلهم عادي ولا كأن حصل حاجه. تخيل نفسك موظف في البرج الجنوبي وشايف زمايلك في البرج الشمالي بيتحرقوا وبيتعذبوا من النار. ده غير ان الاصطدام بالبرج عطل كل مخارج الطوارئ، فما بقاش اللي فوق عارفين ينزلوا ولا اللي تحت عارفين يطلعوا يطفوا الحريقه، وده اللي خلى ناس من اللي موجودين فوق ينطوا من البرج تماما. وبعد الاصطدام الاول بحوالي 10 دقايق جت نجده من احد الركاب في رحله يونايتد ايرلاينز رقم 175 اللي قالوا ان طياراتهم مخطوفه ومتجهه الى نيويورك. هنا اداره الطيران الفيدراليه حست بحاجه غريبه، نيويورك ده نفس المكان اللي ضربت فيه الطياره الاولى. على طول بلغ الجهات المعنيه ان هم يخلوا البرج الجنوبي، لكن الاوان كان فات. وفي تمام الساعه 9:03 صباحا بتصطدم الطياره بالبرج الجنوبي في نفس المشهد المرعب. وهنا المسؤولين ادركوا ان هي دي مش مجرد حادثه، امريكا بتتعرض للهجوم. عشان كده اداره الطيران الفيدراليه اغلقت المجال الجوي لنيويورك، ما شافش طياره طايره فوق نيويورك، وابلغوا كل الطيارات اللي في سماء امريكا ان هم ما يغيروش مسار رحلتهم مهما حصل، لان في عمليه اختطاف طيارات شغال. كل الطيارات استجابت ما عدا الرحله 93 والرحله 77 اللي في الاول افتكروها طياره حربيه نظرا للممرات الجويه اللي كانت بتعملها، لكنهم كانوا غلطانين، دي طياره مدنيه اتعرضت للاختطاف. وفي تمام الساعه 9:37 صباحا بتصطدم الطياره بمبنى وزاره الدفاع الامريكيه البنتاجون، اهم مبنى عسكري على وجه الارض. هنا المسؤولين كانوا هيتجننوا، ده استهداف للجيش الامريكي ولازم يتم اتخاذ اجراء راديكالي لمنع اي هجمات جديده. عشان كده تم تفعيل الخطة سكاتانا اللي هتغلق المجال الجوي الامريكي قدام اي طيارة جاية من بره. وكان موجود ساعتها في الاجواء الامريكية 4200 طيارة. 4200 طيارة ده رقم ضخم، وده كان انذار الخاطفين في الطيارة الرابعة انهم يسيطروا على قمرة القيادة لاستهداف مبنى البيت الابيض في العاصمة واشنطن. وده اللي خلى الكابتن المساعد يبعتوا نداءات استغاثه لبرج المراقبه. واخر نص ساعه من عمليه الاختطاف تم تسجيلها على الهواء، وابراج المراقبه كانت سامعه كل حاجه بتحصل جوه. الركاب كانوا عارفين ان الطياره رايحه تنفذ هجمات لانهم كانوا عارفين بالثلاث حوادث اللي حصلوا قبل كده. كانوا بيتصارعوا مع الخاطفين في قمره الركاب عشان يهربوا لقمره القياده ويقفلوا على نفسهم الباب عشان يلجأ الركاب لعربيه البوفيه لضرب الباب، وكانوا على وشك ان هم ينجحوا لحد ما قرر قائد الطياره ان هو
هو يوجه الطيارة على الارض بسرعة 400 كيلومتر في الساعة عشان تتحطم الساعة 10 و3 دقائق صباحا في ارض فاضية في شانكسفيل في بنسلفانيا. وقبل ما تتحطم الطيارة الرابعة انهار البرج الجنوبي اللي اتضرب في المرة الثانية مش الاولى الساعة 9 و59 دقيقة صباحا. وبعدها ب 27 دقيقة انهار البرج الشمالي الساعة 10 و28 دقيقة صباحا. هجمات 11 سبتمبر مات فيها حوالي 3000 انسان واكثر من 27000 مصاب. الهجمات دي كانت بداية لحرب موسعة على الارهاب اللي للاسف تم ربطه بالاسلام على اساس ان اللي عملوا 11 سبتمبر كانوا مسلمين. عارفين جون اونيل اللي حكيت لكم عنه قبل كده واللي كان مؤمن ان امريكا بتحارب ايديولوجيا مش شخص؟ الراجل ده كانت نهايته دراماتيكيه ولا تيجي في دماغ اجدع مؤلف في هوليوود، لان الشخص ده كان احد ضحايا 11 سبتمبر لانه تقاعد من الاف بي اي واشتغل مسؤول امني في البرج الجنوبي لمركز التجاره العالمي قبل اسابيع قليله قوي من هجمات 11 سبتمبر. حظه بقى. كما وصلنا لنهايه الفيديو، ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك شعار اول ما انزل فيديو جديد. لو عندك راي او فكره بخصوص هجمات 11 سبتمبر يا ريت تكتبها تحت في التعليقات، ولو عندك موضوع تاني حابب نتكلم عنه يا ريت برضه تكتبه تحت في التعليقات. كان معاكم من صادق واشوفكم في حلقه جديده وفيديو جديد. سلام.